أهلا بكم في هذه الحلقة من لغز الجريمة. قضية اليوم تعود إلى سنة 2008 وبالضبط قبل عيد الأضحى بأيام. اختفى طفل من قرية جدمالو التابعة لولاية عين مليلة في ظروف غامضة. الكل يبحث عن أسامة بما في ذلك رجال الدرك. ترى من يقف وراء اختفاء أسامة؟ أو ما الأسباب التي تدفع بطفل في 14 من العمر إلى ترك المنزل العائلي دون أي أثر؟ كل هذا ستشاهدونه في الفصل الأول من هذه الحلقة. عين مليلة مدينة تابعة لولاية أم البواقي، منطقة انتعشت أخيرا بتجارة قطع الغيار، ما حولها إلى قطب تجاري بامتياز في هذا المجال. جدمالو، في هذه القرية تسكن عائلة من 7 أفراد، عائلة بسيطة يجتمع أفراد أسرتها كل يوم على سفرة متواضعة بابتسامة وحب تزيح عنهم ثقل الحياة ومواجعها. عائلة أفرادها متقاربون يتقاسمون حلاوة الحياة ومرها معا. في يوم سبت من نوفمبر سنة 2008 بدت هذه العائلة قلقة لتأخر ابنها أسامة عن البيت الذي غادره صباحا متوجها إلى بيت عمه. بلغت لابوليس، بلغت لا جوندارم، الناس كلها يتحوس. ريحي يا جميله ريحي. واش صافي ولدي؟ ما كنت على بالي باللي ولدي حاجه على بالي. كي روح باباه قلت له اسامه ما روحش. حنا قلنا بالك هو عند بيت عمو وهما يحسبوا فيه روح عند يسمعوا يحسبوا فيه وجاي مروح لنا، وحنا نحسبوا عندهم. الغدوه ما كي سقسيناهم قالوا ما كانش. بدينا الغدوه بدينا نحوسوا بالحد، بدينا نحوسوا. انتشر خبر اختفاء أسامة في الحي بأكمله، ودخلت المدينة في حالة استنفار قصوى، وبدأت رحلة البحث عن أسامة في كامل أرجاء المدينة. قلت لك الصباح ناض كي ناض راح لنناه، قلت لك خرج وعاود ولا راح لنناه ولا. قلت لك جا ولد عمو داه يعني هما عندهم خدمه راح نخدموها. قالوا حمزه روح عاوني. اسمعوا أسامة كي راح ظل مسكين يعاون فيهم. واش ماما حتى العشيه عمي نروح معاه؟ وين نروحوا لدارهم العشيه هذه كامله واني خدام. كش ما تسحقي لا ما تسحقي والو. نتهلا في روحك. واش نتايا ريح أسامة. ايه ماما نسيت نبوسك. هذه هي. اختفاء أسامة قبل عيد الأضحى بأسبوع لم يترك أي طعم للعيد. انشغل الجميع بالبحث عن أسامة في كل مكان، والعائلة تنتظر على أمل أن يظهر ويرد الحياة لعائلة لم يغمض لها جفن منذ اختفاء صغيرها. باتش ما كانش. بان خرج منا من قدامي رايح بيت عمو. جا ولد عمو داه. يا ربي قالوا لي واحد جا عند بيت عمو. الجمعه كان واحد المسلسل يلعب قاعد يتفرج معانا ويبين هكا مهموم، ماهوش نورمال، موالف يضحك يلعب. شغل راح تصرى له حاجه، يشوف معايا هكا وعينيه يتعمروا بالدموع. على باليش على واه كي شغل يودع فيا. أسامة واش بك ولدي؟ ها عيان روح بلاصتك ترقد. خلينا نكمل المسلسل. بعد التحريات التي قامت بها العائلة، اتضح بأنه وفي تلك الليلة التي غاب فيها أسامة عن البيت جاء سائل إلى بيت عمه يبحث عنه يدعى عمار، وبعد حديث دار بينهما رافق أسامة الشاب وأخبر ابن عمه بأنه ذاهب ليحضر دراجته. جيب ما تطولش باش نكملوا الخدمه. جاليه للدار سقسى عليه قال لهم وين راح أسامة؟ قالوا له ما كانش هنا. استطاع الأب أن يتعرف على الشاب بمجرد سماعه كلمة الدراجة، وتوجه مسرعا يبحث عن عمار. صحيت. أسامة وين راح؟ على باليش أنا. أسامة وين راح؟
ما شفتوش انا. اسامه اليمس هزيت انت من عند بيت عمو. ايه هاني نهضر معك وين راح؟ اسامه كان معاك؟ ايه كان معايا. ايه رحت انا وياه عطيت له الفيلو تاعو اخي كان سلفها لي من ثم تفارقنا. ومن بعد أكد عمار للأب محمد بأنه فعلا ذهب إلى أسامة، ولكن غرضه كان نبيلا وكان يريد أن يرد له الدراجة التي استعارها منه، وأكد له بأنهما لم يجد الدراجة، وافترق الاثنان بعد ذلك كل إلى وجهته. ويكون طار بالفيلو تاعو راح هرب بالفيلو تاعو، وانا واش ندير له؟ شافوه الناس، شافوا ولد عمو، شافوا ولد عمو يسمى ولد خويا، شافوا كي داه وراح به. ني بصح هو كي زدت حققت معاه هو بعد شخصيا، قلت له قال لي وجا معايا ورحنا لهيه رحنا القريه هذيك. كيف رحت القريه هذيك وكيف ما دارش؟ قال لي ما على باليش. وزدت سقسيت قالوا لي وهو اللي داه روك بهذه. رحت الدرك قلت لهم ها وفلان هذا. بدأت الشكوك تحوم حول عمار، لكنه ظل متمسكا بأقواله حتى أمام المحققين. كي جابوه الدرك قال لهم وجا معايا حقيقة كي ما لقيناش الفيلو هو راح روح. وانا وين هو؟ ما كانش. رحت لمواليه قلت لهم، قالوا لي يا ولدي انا صح او جا لهنا القريه هذه تاع جيد بالو او جا ثم ولا بصح ما جاء مع حتى واحد. دوا جدرميه، عيطوا لي جدرميه قلت له ولدك وانا رحت هكا عند جدرميه. كي جيت داخل كان هو قاعد الكرسي، نض سلمت له، سلم عليه، سلم تكلم جدرميه قال ولدك كيما راني نشوف متربي محال بيدير الشيء هذا. ما كانش يعني جا نهار واحد وقال لي ولدك واش دار ولا ما كانش. من النهار اللي عرف صلاحه حق معاه وكيل الدوله، هضر معاه وكيل الدوله قال لنا شوف راهو عادي. وكيل الجمهوريه قال لنا راهو عادي، ما انا نهضروا معاه راهو ما في حتى حاجه يسمى تخوف هكا باللي عنده ارتكب جريمه ولا حاجه، ما كانش. أطلق سراح عمار لأن التهمة لم تثبت عنه، وتواصلت عملية البحث عن أسامة من ذويه وأبناء حيه. شو ولدتي خوتي والجيران هم اللي يحوسوا عليه، هم اللي يحوسوا. هاو هنا هاو طراطه بتليفون منا ما كان. كنا نحوسوا، الدنيا كل تحوس معنا، الدنيا كل الناس هذو تاع القريه كانوا يحوسوا معنا. راحوا للغابه، راحوا لسما تاع القريه، راح خوه خوالو فاهمين كل عرش تاعنا كل حوس عليه. حوسنا في جبل، حوسنا في البيار، حوسنا في كل بقعه تاع هذا. قلنا حتى قلنا لعود طاح في بير، لعود مانيش عارف، لعود مشى كايشي بلاصه، لعود لقاو الاثار هكا تاع رجليه بصح ما فهموش، ما عياوش يفهموا وين راح. احنا نحسبوا فيه راح كيش بلاصه. والله انا ولدي مش موالفيه، روحو مش موالفيه بعد. كاينين الناس قالوا لي بالك راح كيش حد، بصح انا ولدي جامي بعد عليا. أسامة طفل محبوب من قبل الجميع، ولد طيب وحنون، وكانت له معاملة خاصة من والديه لتصرفاته اللطيفة ومشاكساته وحبه الكبير لأمه التي لم يكن يفارقها إلا إذا توجه لمقاعد الدراسة. يلعب مع أخوه، يحب خواتاته بالبزاف، كان يحب يحكي معاهم. كون تعودي مثلا تحكي في حاجة كوم يسمحهاش يغيبوا الحال. يحب الضياف، يحب يحوس، يحب البحر. كان مليح، كان صغير كان حنين على خاوته وعلى باباه. كان كي يخرج يروح يقرا، يسمى كي كبر شويه كي يبغي يروح يقرا يعود يبكي، يقول لي يما تبقي على خير. الساعة تمر كالسنة في غياب أسامة، والأم تنثر دموعها كل يوم وتنتظر عودة ابنها على أحر من الجمر. وها السيد هذا اللي داه، هضرت مع عمو، قلت له لازم يظهر ابني، ولد خوك اللي داه لازم يظهر. منا نعطيك 24 ساعة ما يظهرش
انا نتفاهموا كيف ندير. جيبوا ونهضر معاك. جيبوا. وين راح اسامه؟ وين راح اسامه؟ الناس كامل شافته معاك. لنا دخل. سيب استنى وهرب. استنى. اي والله غير كان حنين على خالته وكان يشتي يحكي معاهم، كان في الليل بات يقسم معاهم. كان ما تصوريش الحنانه اللي فيه. هو كان حنين مع الناس الكل، كان يقضي للناس الكل. كانوا الجيران هكا وحده ما عندهاش يقضي لها هو الحاجه اللي تبغيها تلقيها عنده، مش كيما الاولاد اللي ما ياخذوش الراي. ولا كان فايق، كان قافز، كان ربي يبارك كبير وهو صغير. كان يحب يشيخ، كان يحب يلعب، كان يحب يروح لبيت عمو، يحب بزاف الدوار. بعد أسبوع من اختفاء أسامة، وبالضبط قبل يومين من عيد الأضحى، وصل إلى العائلة خبر العثور على ابنهم، ولكن جثة هامدة مرمية في غابة وسط الجبال كادت تتقاسمها الذئاب. كنت في الدار جا خويا قال لي الحمايه المدنيه والجدرميه هم خرجوا لهيه كيما الغابه هذيك، كاينه حاجه نعود ممكن هذا هو. ما جبتش خبر كيما قال لي خلاص. هذه رحت السبيطار لقيت ما تغميت ما لقيتش. بعد معاينة الضحية وتأكيد الطبيب وفاة أسامة، تم نقل الجثة للتشريح. بعد التشريح أكد الأطباء بأن أسامة تعرض للخنق حتى الموت، ووجدت طعنات على مستوى الرقبة أيضاً. زادت الشكوك حول تورط عمار في قضية مقتل أسامة بعدما عثر على الجثة بنفس الغابة التي قصدها الاثنان يوم اختفائه. تحققنا باللي داه ودخلوا للسجن. حاولت عائلة عمار استدراج ابنها في الكلام من أجل معرفة الحقيقة، لكن عمار بقي مصرا على أنه ليس الفاعل. ما يتبدل، شوف وجهه ما يتبدلش، والسياه طفل خويا عطاه فنجان تاع قهوه، هز عطاه فنجان تاع قهوه حكمه هكا ويشرب فيه نورمال، ما يترعد ما يتحركش. هاو طفل خويا مثلا خلاص السياه قال لك شوف واحد كيقعد قاتل تلقاه خلعان، تلقاه يترعد، تلقاه ما كان والو. عطاه طفل خويا كاس تاع قهوه حكمه هكا ويشرب فيه نورمال. عمار شفت أسامة غير ولدي الغاشي كان راه يتحوس عليه. أسامة؟ ايه شفتوش أنا كنت شفتو راه وإلا على بالك وين راهو غير قول لي. شوف انتم تتهموا فيا وكل انا اللي ديتو يعني. ما تخافش غير قول لي ونورمال. كيف انا نخاف؟ كلشي ديتو اول واحد راح نقول له بابا تا أسامة خويا الصغير توش بيك هذا. قلت له إلا تعرف وين هو قول لي. شوف انا كنت نحوس معاه تقول لي لا تعرف وين هو. خو أسامة اللي قلت لك خويا الصغير توش بيك. كي سمعوا بيه ولقاو الطفل وسمعوا جبدوا الطفل حكموا خوتي في الدار. كاين طفل خويا يحكي لي
قال لي يمضى غير في صباعه هكا، من القلق هذيك تسمى يكون في صباعه. مخافة أن يحدث بين العائلتين ثأر، حاولت عائلة عمار ثانية استدراج ابنها، ولكن هذه المرة بعمل خطة محكمة لوضع حد لكل تلك الشكوك وتهدئة النفوس. هو سما كيف سألوه طلعوا لخويا، سما قالوا له عمامو، ورحت سقسيت راش كي سقساه قالوا عمار تكفى كذا، كسا قرروا قالوا اني ضربتوها في البلاصه الفلانيه. المهم كي راحوا سما عيطوا ولات خاوتي، عيطوا للجيران في مربيت عدادي هم مشاهدين، عيطوا لهم قالوا لهم راحوا معنا، زادوا عيطوا للفاميلا تاعها، طلعوا البلاصه لقاو طفل مسكين ميت، عيطوا للجدرمي جاو قال له ولد عمو شوفهم شافوك جماعه كي جبتو للغابه وما خرجت معاك، انت خرجت وهو ما خرج، كيفاه درت له باش نروحوا نغموه نطيشوه في بحر البلايص واحد لا يلقاه. قال له شكون شافني نجيبه معايا. قال له دبر راسك انا شوف لنا كيفاه وين حطيته برك، وين حطيته نروحوا نخبيوه. قال له واني جبته واني قتلته واني في البلاصه الفلانيه خنقته قتلته راهو ثم. سمعتهم يهضروا في الدار عليك دا. انا هي ولد عمي انا نحب، انا ولد عمك نحب لك صلاحك، فهمتني؟ اذا كان ماكش حاب يديوك الحبس نروحوا نبدلوا له بلاصتو، نشوفوا البلاصه مليحه باه فرد خطره ما يزيدوش يشوفوك دا. هكا ولد عمي انت تشتيني نشتيك ما كانش تديني ما نجيش نهضر لك انا الهضره هذه. بعد حديث مطول بين عمار وابن عمه استطاع هذا الأخير الإيقاع به، واعترف له عمار بأنه الفاعل، لتقوم عائلته بتسليمه لمصالح الأمن. قال لهم هكا حكموه داوه الدار، الأهل نتاعو هما اللي داوه الجدرمي وهو قرب فمه. ولات يسمى خاوتي حكموا الطفل، حكموا ربطوا حتى نجيو جدرمي يدوه. لا شك بأنكم تتساءلون عن السبب الذي دفع بعمار وهو في سن 18 من العمر الإقدام على وضع حد لحياة طفل وردم جثته دون أن يبالي، لكنكم ستتفاجؤون حتما عندما تعلمون أن هناك طرفا ثالثا في القضية كان سببا فيها. حكاية أسامة وعمار بدأت بدراجة كان قد اشتراها الأب محمد لابنه أسامة منذ عام. عمار أصبح يتردد إلى هذا الحي كثيرا، وفي هذه الأثناء تعرف على أسامة. أعجب عمار بدراجة أسامة، وكان في كل مرة يحاول استعارتها منه ليتجول بها قليلا. كان أسامة في البداية يرفض، ولكن بعدما تعرفا على بعضهما البعض سمح أسامة لعمار بركوب دراجته. عنده واحد العام هكا كنا شريناها، ها هي يلعب بها تاعو شراها له باباه. انا ما على باليش كيفاه بدات المعالقه مع ابني، حتى سمعت باللي عطاه الفيلو. كانوا كي الخوا يجيبوا قرا تاع كازوز وباكي تاع قاطو ياكلوا مع بعضهم اصحاب القريه شهود. مش متوقع الجيران من لا فامي عدادي يسمى اللي يعرفوه الكل، اخر من الناس يروح يسقسي يقول لك عمار موقعين يخدم الخدمه يقول لك محال، متربي معاهم في الدار ماشي براني والله. وفي يوم كان فيه أسامة يقوم بإصلاح دراجته تفاجأ بعمار يطلب منه استعارة الدراجة. واش قاعد دير؟ راني نعدل في الفيلو اللي ديما نمدها لك تفزدها لي. ولا تمدها غير ليا ما نزيدش نمدها لك. ولا انا جيت دركا نسلفها عليك. ما نمدش ما اكريها لي. ما نكريش بيعها لي. بابا ما يحبش نبيعها. يشو كريها لي على يومين بركا وردها. تردد أسامة في بادئ الأمر وقال بأن دراجته ليست على ما يرام وبها عطب يجب أن يصلحه، لكن عمار أصر عليه. أسامة أنا قلت لك أنا ندي نعدلها خليها هكا نسلفها لي يومين تكون عندك. يومين؟ إيه راك متأكد يومين؟ يومين ما كانش فوق يومين. عندك لا تقول لي 3. ما قلت 3 يومين قلت. وكون تردها لي فاسدة ما نزيدش نسلفها. أنا نعدلها هاك عدلها. ماش درك أنا نديها المرشي ونعدلها. ما نسلفش. علاه؟ وبعد إلحاح شديد وافق أسامة في الأخير على طلبه. نعدلها وحدي ولا روعتك أنت؟ أنا قلت لك نديها معايا المرشي ونعدلها. ما نمدش. أسامة سلفها لي يومين يا أخي تعرفني
قول والله يومين. قول له يومين. روح ايليك اعدلها. نديها. اعدلها. ما نعدلهاش لها، نديها المرشي ونعدلها. روح ادي. هكا يومين. يومين هكا. يومين. بني مدلو الفيلو لهال القاتل هذا، طالو قال له نروح فوقها ونجيك ونولي رجعها لك. مالك داها هو داها من بعد كي ولا جا ما جابهالوش ليه، ما جابهالوش لولدي، حطها في بلاصه خاطيه وجا ليه قال له راهي مكسره شو كي نخدمها لك نجيبها لك. بعد ايامات هاو درك نجيبها راح ما لقاهاش مولدي راح ليه قال له اعطيني الفيلو تاعي، راح ليه للدار. مالا كي شفت وانا راح ليه قلت له ما تزيدش تروح لهذا حنا درك نهضر معاه. والد عمار اختلفت روايته عن والد أسامة، وقال بأن عمار اشترى الدراجة من أسامة ولم يستعرها منه. وعندما سمع الأب بخبر بيع أسامة لدراجته استنكر الأمر وطلب من ابنه استرجاعها في أقرب وقت. طفل ما ربي يرحمه باع الفيلو لولدي، السمو والله ما على بالي. مدة طفل باش بالدرهم بابا ما مدملوش، خدم الفيلو تاع باباه ينور باباه الطفل اللي مات ربي يرحمه، قال لولدو قال له جيب الفيلو والله جيب لي دراهم ولا ما تروحش للدار. التقى أسامة عمار وطلب منه أن يعيده الدراجة ويعيد له نقوده فيما بعد، لكن عمار رفض. ما تصلحش صايف تبعت لي الفيلو ما نقدرش نرد لك الفيلو. يردها لي برك بابا ودار حاله. واش خني انا في بابك انت بعت لي الفيلو وانت على ما قلتلوش النهار الاول. كيف نقول لك حاجه ما لا روح رد لي صور ديالك ورد لك الفيلو تاعك. تنقل أسامة بعد ذلك إلى بيت عمار ليحاول الضغط عليه لكن دون جدوى. داري الفيلو تاعي وعنده بزاف ما رشحاليش. إني كرهت من عمار وكرهت من مشاكل عمار. روح شوف بيناتكم العب انت وياه، تقابلوا انت وياه ربي يسهل عليكم. روح على روحك، روح تلعب على روحك. مرة يقول له عند الخدام، مرة يقول له هك، ما حبش يقلبها له. راح اخترتينه هو يروح عند امه، تسمى هو اللي حكالي، قال لي رحت عند امه ما بغاتش تستقبلني، زاد راح ثاني عند خوه ما حبش يستقبله. قال لي جيب لي فيلو والله جيب لي درهم. عمر ما حبش يعطيني الفيلو باش نعطيه للبابا، والدرهم ما عنديش. راهو قال لي جيب لي درهم نعطيك الفيلو. وبوي الطفل اللي مات ربي يرحمه هو اللي قال لولده، قال له راه جيب لي فيلو والله جيب لي درهم ولا ما تروحش للدار. واليوم يهضر فيها ودرهم في الجماعه، ما في الجامعه اللي درنا الجماعه والله هو اللي يهضرها. وخوفا من أن تؤخذ منه الدراجة قام عمار بإخفائها بين الأشجار ليس ببعيد عن بيته. كان أحد الجيران مارا بالجوار، شاهد الدراجة فسولت له نفسه أخذها دون أن يتردد ولو للحظة، وتوجه بها إلى منزله وخبأها ليحتفظ بها لابنه. يحط طفل ولدي الفيلو في الجنان تاع ولدي دار بالمعيوف ويهبط القريه واش راح يجيب. يجيو 4 شيبان هذو سرقوا له الفيلو، سرقوا وداو ضرقوها. المهم ما عجبش وضرقوها. يجي طفل ولدي طلع الفيلو ما لقاهاش. كي ما لقاهاش جاو هذو اللي سرقوها بعد 4 شيبان قالوا له عمار الفيلو تاعك وداها ولد محمد اللي بحالك هو اللي دا سرقها. يهبط طفل ولدي المرحوم قال ولدي اعطيني الفيلو تاعي، قالوا ما ديتهاش. هو يسمي هذا الرسمي.
المهم خطرتي ولا ثلاثه بعد ولا الطفل ولدي مشى روح لباه. الطفل هذا عمار هذا كان يخبيها في الغابه منا في الجنان تاع واحد كان جارنا. قلت كي لقاها جارنا هذا كي لقاها نعتها لجيراني قال لهم تاع من الفيلو هذه هما على بالهم بها تاع من خاطرش يعرفوا ولدي يعرفوا حاجته. قالوا له تاعنا ما قالولوش تاع اسامه قالوا له تاعنا داوها خباوها 20 يوم وهي عندهم قبل ما يموت ولدي. ذهب عمار ليتأكد بأن الدراجة لم تبرح مكانها فتفاجأ باختفائها وظن للوهلة بأن أسامة هو من أخذها. ومن هنا بدأت روح الانتقام تظهر مخالبها. ما بني انا يقول له قلب لي الفيلو والاخر شغل شك فيه داها له بني ويقول له اعطيني الفيلو تاعي. انا كيما سمعت قال لك هبطنا الجنينه باش نشري فيها كاشيات عمر دماغ وراح للطبيب. الطبيب الشرعي قال لهم ما هو شارب تناول والو، قالوا درنا له التحاليل راهو صافي. فكر عمار كيف يتخلص من أسامة ودبر أمر إحضار قطعة قماش ومقص احتفظ بهما لأيام إلى أن قرر ارتكاب جريمته. قالت 15 يوم والخيط هذا تاع قماش يجيبه وطرف تاع مقص نص. توجه عمار إلى بيت أسامة وأرسل طفلا يسأل عنه. لا أسامة ولا هنا؟ لا ما كانش هنا في بيت عمو. راحت عليه واحد طول هنا. قول له ما كانش هنا في بيت عمو. صح. جاه هذا السيد هذا جا لهنا عندي ما جاش ليا للباب بعث لي ولد الجيران قال لي تفضل ويعيط على أسامة. قلت له أسامة ماهوش هنا أسامة عند بيت عمو. طلع ليه ما على باليش هنا باللي طلع ليه ولا واش كان قاصد له. يا أسامة شكون؟ عيط له قول له عيط لك عمار. اني هنا. واش جيتي ثاني حتى لدار بيت عمي؟ واش تحب؟ إيه لازم نجيك، كثرت عليا العياط على الفيلو تاعك نروح مدها لك. ايه ما زلتي بحكايه الفيلو وبعد روح ديها. كيف نديها انت؟ انا سيتك سقسيتك تكون الفيلو سرقتها درتها باللي انا اربح نعطيك الفيلو تاعك ديها عليا. يا اخي قلتي لي تكسر. ها؟ يا اخي قلتي لي تكسر. سيتك برك انا. تردد أسامة في البداية ورفض مرافقة عمار لكن هذا الأخير عرف كيف يستدرجه. وافق أسامة في الأخير وأخبر ابن عمه بأنه لن يتأخر في العودة إلى البيت. هاي اصبر نعيط عليه. اسحاق انا رايح انا وعمار نجيب الفيلو. اصبر ما تطولش باش نكملوا الخدمه. قال ولد عمو انا رايح معاه نجيب الفيلو ونرجع. هكا كي جا يديه ما قالوش نقتلك ولا حاجه قال له نديك نعطيك الفيلو تاعك. ولدي انا فرح كي قال له كيف راح معاه. اتجه الاثنان نحو غابة في جبل غير بعيد عن مسكن عمار وتغلغلا بين أشجارها بعيدا عن أعين الناس. صادر فكرتي ايه نهضر ونزيد نهضر. ايه وزيد تروح عندي مو بابا وتقول لهم راح هذاك هو هما شافوا ولد عمو كيدخلوه في الغابه. عيط له خرج هو وياه نورمال كيما راهم يحكيو الجماعه اللي شافوه. طلعوا الجبل المهم ضربوه المهم طلعت به. داه وصلوا حدا الدار تاعو كان سجر تاع جبل حداها. داه ما بانش عليه خبر كيما هذاك هو. مازال تهدر ينحي يدك. وجه عمار ضربات عنيفة لأسامة لم يستطع هذا الأخير المقاومة وبعدما تمكن عمار منه ربط عنقه بخيط من قماش ولم يتردد ولو للحظة في شد رقبته
وخنقه حتى الموت. يا ربي سمعنا خافي هذا. وليتأكد من أنه قد فارق الحياة، وجه عمار طعنات متتالية لضحيته بمقص حاد نحو عنقه. ولم يكتف عمار بهذا القدر، بل أقدم على حفر قبر بحجم الجثة ووضع ضحيته فيها وغطاها جيدا بالتراب، ورمى بقايا أغصان على القبر لطمس آثار جريمته وفر مسرعا. في المحكمة قال لهم راني جيت اديتو باش نعطي له الفيلو نتاعو، ما لقيتهاش في بلاصتها، دقينا ضربته، خنقته، طاح وليت خليته مني بصح الطبيب الشرعي قال له راهو خنقو، وضربوا لهنا العروق لهنا تاع البلاصه هذه تاع رقبته، قتلوا بسيلان وزاد رشق فيه مقص هنا في. علاه ما تهضرش على الفيلم تاعو. ظلت جثة أسامة لأسبوع تحت التراب ولم يستطع أحد اكتشافها، ومن كان ليظن أن شابا في عمر عمار سيقدم على قتل رفيقه بهذه الطريقة المخيفة. سمانة هو من السبت راح بنهار السبت حتى نهار الخميس، كنت نحكي معاه يهضر معايا عادي صحيح لا باس عليه، ما شكيتش فيه واش هو كي طالت المده قربنا سمانه. شوفي كي كمل 3 ايام حسيت ولدي راهو ميت فيك شي بلاصه، فيك شي حفره، كي شي حسيت هكا. على الاول كنت شويه مديره الامل، بصح من بعد بديت نقطع الياس، قعدت هنا تعرفي تحرقت، شتي صدري تحرق عايشه في دنيا ومانيش في دنيا. لعب عمار دور الضحية واستطاع أن يؤدي دوره جيدا، وتصرف ببرود حتى بدا للجميع بأنه بريء فعلا. والجيران واحد ليش اللي الطفل دارك حتى نهار اللي لقاو الطفل كي داو جابوه جار، المهم قالت ما بينه وبين جا ضرب ياك ساعه، الطفل يسمى نهار الاول ما حبش يقرب، بصح كي سبتته مات قال لك ساعه كانت الصدمة قوية لعرش بأكمله، حتى بعد أن حكم على عمار بالسجن المؤبد. احنا جاتنا في العيد، احنا ما جبناش خبر روحنا كامل العائله كامل ما هي جايبه خبر روحها. علاه نهار العيد يدي لي ولدي يضحيه، على واه على رزقه. هاي ما تصورش، هاي ما تصورش في المجتمع، ما عليه مؤبد. قالوا له راهو نعطيوك عام يسمى هاك وحدك ومن بعد نخليوك. ترى الطفل هذا اللي مات سمى راه ولدي، كي راهو كي ولدي كي هو كيف هذاك هو مات ربي يرحمه، وراه ميت في الحبس كيف راه مولاتي في زوز. انا والله ما غاضني ولدي كي ما غاضني اللي مات، ما على باليش فيه حتى درت الزركه، قال لي راه نخممك ما على باليش فيه درت المشكل هذا. الزركه هو يخمم كيفاه دار المشكل هذا ما على بالوش. والله جام يدير مشكل، راهم الجيران اليوم والله يشتيوه خير مولاتهم، يخدم معاهم ما في البحاير، يخدم معاهم في كل شيء، يعاملهم. المهم يقعدوا في الدار ما يحوسوش عليه. واليوم هذو الاهل نتاعو راهم يديوا له الرافي تايمه من كل خير، وراهو لاباس عليه. مي ولدي راهو تحت التراب. ثم ناظروا لي الجماعه قالوا روح طلع على ولدك. هذا ولدي هو بينه وبين مولاه،
ما كانش يتخيل باش يدير عاود ركب الحبس تاع بابار. خفت مسكن لقاوش رواحهم. انا خاوت الزرك يقولوا احنا عمار ما دريش الزرك، انا متخيلوا كيف صارت المشكله هذا. ولكي لا تدخل العائلتان فيما يعرف بالثأر، اجتمع كبار الشيوخ وقاموا بعمل صلح بين العائلتين، ودفعوا دية لأهل الضحية قدرت ب50 مليون سنتيم لتهدئة النفوس. واش هو انني شويه درت شويه تاع العرش باش ما تكونش يعني حاله ثاني تزيد اكثر. ما داروش فيها الشر، مات درنا جماعه وسلكنا الديه. حنا الشيء اللي داروا جماعه ما ودرنا الغدا فما عندهم عند خوها سما مات مسكين ربي يرحمه. درنا الغدا فما وتغدينا فما عندهم وسامحنا ما سلمنا على بعضنا كي الخوا. كان والو بيناتنا. نهار اللي داروا السما راح يديروا الصلح، داروا الغداء عند بيت عمو، جاو رجاله، النساء ما جاوش. انا ما حضرت لا في عشاهم ولا في حتى حاجه. قلت كيعطاونا هذه 50 مليون تاع الناس سما اللي لموها، سما تاع العرش كيما نقولوا حنا، هاي سما باش يعني يديروا الصالح برك. لم يستطع الأب محمد تحمل الصدمة، واعتكف في المسجد لشهور ليهرب من واقع أليم. باباه سمعت عليه كي قالوا له طاح، هزوه للسبيطار، كيف طن لقى روحو ليه. شي عندي شويه امل في ربي برك، خاطر ما ولدي صغير حتى في بالي اني ولدي في الجنه. تقريبا 15 يوم مش بيا 15 يوم على بالك ما ناكل ما نشرب. ما هذوك خوالي السيد اللي مات اسمه من خوالي بعد، وهذاك ولدي كيفاه هاكا ما جاش سما فاميله أو مشكل كبير. خوالي ربي يسمح لهم دنيا واخره. واش راه نقول لهم انا؟ نقول لهم انا الطفل اللي مات راه ولدي. ما كانش فرق ما بين اللي مات وما بين ولدي، راه ما كانش فرق. ولو كان على بالي انا الموت اللي داته هو تدي ولدي، انا ما ديش. انا هكا طلب انا. ونهار اللي سمعت انا مات او الجدرميه حاضرين، قلت لهم انا كون حكيت على ولدي بلي ما دواش جدرميه ولا حكيت عليه في داري قتلته هو الاول. لازم يدفنوا مع بعضهم. على واحد تاني قتل ليه ولدي نهار العيد، يضحي عليه واش دار له؟ قتلوا على رزقه. علاه ما يجيش ليا يقول لي انا باغي هذا الفيل وكنت نعطيها له؟ علاه حتى يقتل لي ولدي؟ هذا ولدي، هذا راهو نور عيوني، هو اللي كنت نشوف بيه. من نهار خرج من الدار وحنا ما بقى فينا حتى واحد صحيح. من هذاك النهار وانا مريضه، كنت لاباس عليا، كنت نخيط، كنت نخدم، كنت لاباس عليا من ثم وانا مريضه. لا طانسيو، القلب. اختو صغيره عندها 14 سنه مريضه بالخلعه، عندها خلعه هنا تحت الاسطومه تاعها قد هك. وخلي خوه ما نهضرش، قتلوه هو وقتلونا معاه. الدهره هذه صدقيني عينا نقعدوا فيها، كي نخشوا ليها تبان لنا حبس، بني حبس. وكل بلاصه نشوف فيها حمزه، كل شوكه نشوف فيها حمزه، وين يلعب، وين يدورها، وين. وهو كان حاس، تقولي حاس راح يموت. سبحان الله. ونفس الألم تقاسمه باقي أفراد الأسرة، بما فيهم والدة الضحية التي ظلت تعاني ليومنا هذا، محملة مسؤولية الكبرى لمن قاموا بإخفاء الدراجة. كي قلت لك الليله هذه كي سمعوا الناس كل باللي مات. سمع جارنا هذا اللي لقى الفيلو اللي حكيت لك عليه، لقى الفيلو نعتها لهذا وقالوا له تاعنا. سمع جالينا، جا عند راجلي قال له الفيلو تاعك كان شتها، لقيتها انا وعطيتها لهذا وقالوا لي تاعنا. شوفي على بالهم بها بكل من الصغير الكبير. الفيلو هذيك كيما سمعت انا يحكيو ماليهم بعد، قالوا يلعبوا بها اولادهم العشيه كي يحسوا بالعباد هكا شافوهم لا حاجه يدرقوها. وكان بينوا هذه الفيلو، وكان اسامه ما يروحش معاه، صافي يديروا هما السبه. الاخر من بكري ناوي الشر وهما ثاني زادوا هما السبه. كان مات بس وقت وكي مات باه جابوا طيشوا الفيلو البيت اللي مات. كي مات الفيلو تخبى درقه في الدار والمشكل صار على الفيلو. وبي الطفل اللي مات ربي يرحمه بي محمد هذا راهو اليوم يقول السبب تاع ولدي نهار اللي مات ولدي جابوا طيشوا الفيلو.
والحمد لله طحت مع اسمه خوالي، لو كنت طحت في عرشه اخرى صرختي له واحد خلاف. والحمد لله نهار اللي ما طفل ولاتي لي اسمها خاوتي اللي لقاوه، هما اللي راحوا حوسوا ولقاوه ما لقاوش، هما اللي طفل اسمها خاوتي كيسمعوا بلي الطيب ميت، وربيعت عداديه ومازالوا حيين عيطوا لهم خاوتي وراحوا جراو وحوسوه، هما اللي جبدوه. الناس اللي سببوا له بكل في يموتوا، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. انا نتمنى كون لقيت ما نقعدش في البلاصه هذه، البلاصه اللي تخدعت فيها نتمنى ما نقعدش فيها. رحل أسامة ورحلت معه الابتسامة التي كانت تنير أرجاء هذا البيت. واحد النهار شرى باباه طوموبيل ونحى منها الزيت اللي عبدوها، حكم ملاح فيها يديه هكا يديه للزوز وطبعهم هكا في الحيط. قال لي يما نهار كي نموت شوفي البصمه تاعي في الحيط 5 نتاعو. ماما باش تحكميها سوفونير كي نموت. شوف الهضره هذه، امشي طلعي امشي اطلع. هذه هي اللي اثرت فيا بزاف. كان كي يروح يقرا يقول لي تبقاي على خير اما، نقول له علاه ودموعي بقاو سايحين. نحير علاه هو يدير هكاك خاوتو نورمال، غير هو خطره ثاني يلعب مع ولد عمو هذا اللي قدو، يتهارشوا من بعد قال له نقول لك عبد اللطيف انا اللي نموت قبلكم، انا الصغير فيكم وانا اللي نموت قبلكم. هذاك الله ربي يرحمه شكا مات صغير مسكين، بصح ليا مات هذا الموت تلقى غير الكبير والصغير درات. يا جماعه انا الصغير فيكم وانا اللي راح نموت قبلكم. يا لطيف شوفش الهضره هذه يا خويا اسامه كل ما تعاودها لنا. وودعت العائلة البسيطة أجمل أيام كانت تغنيهم عن كل شيء. وجدنا أنفسنا أمام جريمة الضحية فيها طفل قاصر والجاني شاب مراهق. فعلا هي جريمة كادت أن تخلق ثأرا كبيرا لولا تعقل العائلتين من الطرفين. وفي الأخير نقول بأنه كان من الإمكان تفادي هذه الجريمة لو لم يقم الجار بإخفاء الدراجة في منزله، كما كان من الممكن للوالدين التدخل لحل النزاع الذي كان قائما بين أسامة وعمار قبل أن تحدث الكارثة. نحن لا نفك ألغاز الجرائم لإرعابكم، بل لتعتبروا ولتعلموا جيدا أن لا قاتل يفلت من العقاب مهما بلغت حيلته. إلى اللقاء في حلقة جديدة.